السلام عليكم المتتبعين ديالي، نهار جديد وفيديو جديد. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم الحد، يعني البارح هكا من الصباحي حتى العشية ان شاء الله. غنشارك معكم اليوم المعجنات، غنشارك معكم الملوي اللي درت في الصباح، وغنشارك معكم الخبز اللي درت للغدا، وغنشارك معكم البغرير اللي درت لل goûter. نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يعجبكم. شوفوا عذروني على التصوير هذا، انا هنايا مع فقت بكري وشعل هنايا الضو داير البيل التليفون مع باقي الظلام برا، يعني ما حليت لا الشراجم لا والو، كاين عا البوله وال pile ديال التليفون. ونايضه انا وولدي، انا وياه اللي فقنا، نفقت بكري صليت الفجر وعجنت الملاوي، وهو اللي شد ليا ال portable، عطيتو شد ليا ال portable وتيدير صبعو على سميتو، تيدير صبعو على ال pile، راه بالعاني هنا كيدير صبعو. قلت ليه حيد ولكن ما سمعنيش وكيدير صبعو. راه شحال قطعت ديال التصويره، صورت معكم ولكن قطعت حيدته. هنايا شفتوني كيفاش درت الملويه، يعني قرصتها بحال شكل الرغيفه، ودرت ليها سميتو، درت ليها شوية الزبدة، ودرت ليها عندي الفينو وعندي طحين رطب مخلطاهم وخماره، درتهم هكايا في الوسط، ودرت شوية الزيت ولويتهم على شكل الملويه بحال هكايا، وكنخليهم حتى يطلقوا شوية وكنلويها بحال هكا. شفتوني كيفاش درت ليها؟ صافي كنكملهم كلهم بحال هكايا. انا ما لقيتش الصراحة اللي شد ليا التليفون، والطابله اللي غنحط فوق منها السيبوره دايرة عليها، دايرة فيها فوق منها هكايا الملاوي وصافي. المهم صورت معكم هاد الشويه عبين ما هكايا ناضو بناتي فاقوا داكشي، ونكمل معكم التصوير يكون مزيان. دابا هادي على البداية، مازال دابا انايا عجنت هنايا وقديتهم تنخليهم تيرطابوا، عاد كندوز نطيب حتى تنمشي نعمر بعدا اتاي وكندوز نطيبهم، كنطيبهم وكنحطهم. هانتوما غادي تشوفوا معايا كناكلوهم سخان، كناكلوهم على الطبلة باقيين سخانين، على اللي بردات كنحطوها فوق المقله كتسخن. حيت عرفتي شنو ملي كنوضو مع الصباح راه كاين البرد. انا هنايا بديت الطياب، شفتوني هنا بديت كنطيب 3 ب3. انايا كاين اللي غنفطروا بهم كنطيبهم مزيان، واللي غنخليهم هكايا الكسكروط ولا المهم يجي شي حد ولا نديرهم هكايا في الفريكو حتى نهار اخر لما وصلناش ليهم داك النهار نيت. صافي وكنجمعهم وكنخليهم، كندير مع الطيبة. انا ديما ملي كنعجن الملاوي ولا كنعجن الرغيف كندير شوية بزيت. هنايا درت شاركت معكم الملاوي، انا شاركت معكم فيديو اللي قبل الرغايف، هنايا درت معكم على الملاوي. هنايا في الصراحة ملي كتسخن كنبدا نديرها بحال هكا، كنقلب هذا الطحين هذا اللي عجنت به، انا ما خلطته مع والو، غير الطحين عندي الحرش عادي هو اللي عجنته صافي، ما خلطت معاه لا سميده لا فينو ولا حتى شي حاجة. وكيجيو زوينين، كيجيو مقرمشين وكيجيو على مزيناتهم. كندهنهم غير شوية بالزبده. هنا راه باقيين سخانين، شفتوا كي باقي تيطلعوا البواخ. هنا ما تنسيبش هكا اللي شد ليا، كنوريكم مع بيد وحده وكنصور بيد وحده. وفي الصراحة كي من هكا الحد في الصباح كيجيو الصراحة الملاوي ولا الرغايف ولا حريره ولا شي حسوه، كتجي في الصراحة زوينة. يعني مع هاد الحال بارد. ها نتوما داك الطبسيل هذا راه فيه طايب، وهذا عين الطيبة اللي كنوريكم، ها هو شفتوه هنايا عين الطيبة. هذاك اللي من الهيب هكايا غادي ناكلو، هادو كنكحزو لحدا المقله هنايا وكنبقى نحط وكن هكا كنفطرو. صيفط عا بنتي هكا تجيب الزبدة، ما صورتهاش معاكم، مشات تجيب ليا هكا الزبدة من الثلاجة صافي. وانا صورت معكم، كان تليفوني نيت قرب يطفى، ما شارجيتوش بالليل قرب يطفى، وقلت نصور معاهم مع هادشي اللي قسم الله. وهنايا عمرت واحد البراد ديال اتاي بالشيبه، عرفتو غزال ريحته كتعطعط صافي. هنايا انا اللي بغى الزبدة كيدهن بها، واللي بغى الفرماج تيديرو. انا عندي العسل ولكن ما تنحطوش ليهم هكا يدوزو به رغايف ولا يدوزو به شي حاجة، ما كنحطوش، ما كنستعملش العسل انايا بزاف، ما كنخليهمش ياكلوه. حيت عارفين هاد الوقت هادي ولات الصحة على قد الحال، ولات الا قويتي من واحد الحاجة صافي كضرك. انا كاع ما تاتاي هكا، شوفوا كاس ديال اتاي والله الا علم زيناتو، تاتاي هكا كنقص منه السكر. هي في الصراحة السكر والملح الواحد ضروري نقصهم شوية. ايوا صافي هذا هو الفطور ديالي شاركته معاكم. ها هو والله الا كنحطو كنبرد هاد اللي برد في الطبسيل كنلوحو في المقله. راه كاينين هنا بناتي، راه عما هكا ما صورتهمش معايا، انا دوخ تصورت وجلسوا، داروا الكراسة وجلسوا. هذيك الساعة طلع قلنا المقله في الوسط، كنهزو منها وكناكل، تتكون الرغيفه باقي سخان. هنايا غندوز معكم العجينة هكا ديال الغدا. المهم غسلت الماعن وساليت وجمعت، درت جوج زلايف هنايا ديال الزرع بنخالته، ما كنحيدش منه النخاله. وهنايا كندير الطحين عادي البيض عادي اللي كنعجنو به. انا ضروري كنخلط في العجينة ديال الخبز ضروري. اليوم غنوريكم طريقه الخبز ديالي في العجانه. هذه ما كاملاش، هذه ما عامراش، كون حسبتو معايا شحال درت من زلافه في الاخر. المهم درت انا جوج ديال الزرع نيشان، وهنايا وقيله جوج ونص. المهم قريبه 3 زلايف ديال الطحين هكايا ال force، الطحين العادي اللي كنعجنو به. درت شوية د الملحة وغندير الخميره صافي. هادشي اللي كندير انا، ما كنديرش العجينة فيها السكر. الخميره عارفين دابا في الصيف كنديروها معلقه، ولكن من تيكون الحال بارد راه كندير جوج معالق يلاه تخمر العجينة. المهم على حسب هذا المقياس اللي عطيتكم انايا، الا زدتو راه غادي تزيدوا الخميره، نقصتو غتنقصوا الخميره. وهنايا المدافي ضروري كنعجنو دابا بالمدافي. انايا هكا يديتها الماكينة، هبطتها للكوزينه لتحت، مع ما دايراش انايا الماكينة هنايا حدايا، كنديرها لتحت ما كنهزها ما والو، كتبقى في بلاصتها. هنايا شوفوا هنايا انا غنبقى ندير الماكينة هكايا الدور، وغنبقى نزيد شوية بشوية الماء، وكنشوف بعينيا. ما ديروش الماء في دقه واحدة، خليو الماكينة تدور وزيدوا شوية بشوية. غنوريكم العجينة ديالي انايا هكايا في العجانه هكايا بالزرع كيفاش كنعجن العجينة ديالي، اولا حتى في البانيو. شي في البانيو اللي عجنتو العجينة عجنوها بهاد الطريقة هادي باش كيجيكم الخبز رطب وكيجيكم مفشفش. صافي كنبقى انايا نزيد عيب شوية بشوية من هنايا. شتو هاد البيب هذا ديال الغطايه ديال الماكينة كنبقى نزيد الماء. الماء دافي، ما ديروش الماء سخون بزاف، الا درتو الماء سخون بزاف غادي يطفص لكم العجينة، غادي يحرق لكم الخميره وما غاديش يطلع لكم الخبز، غادا تموت ديك الخميره صافي ما تبقاش المفعول ديالها. ولكن ملي كديروا عين الماء دافي يعني تتبقى مزيانه. ها انتم شفتوا العجينة ديالي دابا ما غنزيدش الماء صافي، غنبقى نخلي الماكينة تدور هكا تعجن راسها. وهنايا حاطه حدا الماكينة انايا المخللات. الصراحة فيما كنجي نعجن كنخلطهم، لا د الحامض ولا ديال الفلفله والخيار، ضروري كنبقى هكايا نخلطهم. ما كنتفكرهم في الصراحة حتى نجي نعجن عاد نتفكرهم، ولا كنجي هكايا تندير في القلايه شي حاجة ولا شي حاجة عاد نتفكرهم. هنايا عندي الخيار، والصراحة هادو دابا صافي راه ولاو الماكلة يعني صافي وجدوا. شوفوا كيفاش مغير اللون ديالهم، راه موجدوا على الحامض اللي باقي. صافي دابا درت انا هنايا على 3 باش تشوفوا هاد الطريقة هادي ما كتاثرش لكم حتى على الماكينة، يعني كتجي العجينة خفيفة بحال كديروا الشفنج ولا كديروا شي حاجة فهمتوني، ولا كديروا دوك البليوش، يعني كتجي عجينه خفيفة وما كديرش لكم على الماكينة، ما كتزيرش لكم على الماكينة، تبقى مزيره يعني تضرب بواحد المشقة ديالها. غير بحال هكا كنخليها انا، هذه هي العجينة ديالي. صافي هنايا طلعت انايا الفوق، هنا الفوق دابا كنكمل هكا العجينة ديال ما عندي دايرة حتى الفران الفوق، كنحطها هنايا تندير العجينة على الطابله حتى تتخمر. هنايا علاش كنضربها انايا هكا؟ عرفتوني علاش كنضربها؟ بلا كانت فيها شي حبيبات ولا شي حاجة ديال هكايا ما وصلتش ليهم الماكينة في الدليك ولا شي حاجة، كنضربهم انايا هكا، كنضربها كنجمعها. صافي وهي العجينة راه كتلصق. ها غندير لها واحد شوية الزيت وغادا ندير لها الميكا باش من تخمر ما تلصقليش عليها الميكا. صافي انا كما وريتكم، ها نتوما درت لها شوية الزيت، رانا ما كنزيدش الطحين اللي تقولوا تجمعتوا شي حاجة، قسما بالله ما زدت الطحين، ما زدتوش بصفة نهائيا كما من العجانه لهكايا كما كتشوفوا. غندير ميكا ونغطيها بكشه وغادا نخليها تخمر. كتخمر ليا الخميره الاولى هي هنا، وفاش كنقرصها هذا كنقرصها غير شوية صافي وكنرمي الخبز، كنقرصها هي وكنمشي نشعل الفران. ها انتم شفتوا تبارك الله كيفاش طلعات، يعني الخميره الاولى راه خمراتها. هاي انا هنايا باش غنقطعها بالماء. هانتوما غادي تشوفوا معايا، ما تقطعوهاش بالزيت ولا بالطحين، قطعوها بالماء باش كتجيكم عجينه ناجحة. الا قطعتوها بالطحين ولا شي حاجة راه كيجي الطحين في وسط من العجينة، كيبقى داك الطحين في وسط من العجينة. شوفوا عا كتلاحظوا بعد مرات كتاخذوا شي خبزه من الحانوت على برا ولا شي حاجة، كتلقاو باقا النخاله ولا الطحين في وسط من الخبز، تيكون مقرص بالطحين. الا قرصتوه بالماء راه ما كيوقع ليه حتى شي حاجة، وإلا قرصتوه عاوتاني بالزيت كيجي في وسط منه الطحين، ولا كيجي في واحد، المهم تيجي بشي شكل. انا كيعجبني نقطعو بالماء، كندير يدي هنا في الماء وكنفزق اليد الاخرى وكنجمع العجينة. ها انتم شفتوا صافي. وانا هنايا العجينة راه ما كنعبرها ما والو، عيني ميزاني فيها. انا بصراحة الميزان اللي ما عنديش صافي، تنديرها عيني ميزاني وكنقطعها. انا هاد العجينة هادي اللي عجنت معاكم كتعطيني 8 الخبيزات، يعني ماشي صغيورين ماشي كبار، متوسطين. عرفتوا الا قطعتو بالماء راه كتجيكم العجينة سهلة. صافي كنقطع وكنلوح في داك سميتو في الطحين باش كنقرص غير بالطحين تاع النخاله. شوفوا كتجيكم هكا ساهله، شفتوا ساهله بالزربه. وضروري ديروا الماء. الا بغيتو عاوتاني ديروا زرارع ولا ديروا شي حاجة استعملوا الماء، راه كيلصقوا الزرارع على العجينة. انا بصراحة ما تيبغيهمش ليا ولادي بزاف، هذاك الشيء علاش نخلي العجينة عادية. انا قلت اليوم نشارك مع الحباب ديالي العجينة. كاين اللي اول مرة غادي يعجن في العجانه ولا غادي يشوف الطريقة تاع العجينة، حيت راه ماشي كلشي هكا. كاين البنات هكا الا عاد كيتزوجوا عاد كيديروا ديورهم وتيبغيو هكا يعجنوا يشوفوا الطريقة، وكتكونوا عندهم العجانه مثلا في الدار وما كيعرفوش كيفاش يعجنوا فيها، اما كتجيهم قاصح اما تجيهم جارية. اللهم وريتكم انايا الطريقة هكا، راه بحال غديروا الشفنج او البليوش القرص او القرص، حتى القرص تيبقاو في هاد الطريقة هادي في هاد العجينة هادي كيبقاو مطلوقين. حتى في البانيو شي اللي عجنتهم في البانيو خليوهم هكا مطلوقين. انا هنايا عطاتني 8 الخبيزات موسطين. صافي هنايا كنحيد الماء، صافي انا ما بقيتش محتاجاه، كندوز كنقرصهم ما كنخليهمش، صافي هما خامرين مطلوقين. صافي كنقرصهم كنديرهم في المنديل وكنغطيهم وكنمشي نشعل الفران. دا غير الخبز كيطيب، ما كتمحنوا معاه ما حتى شي حاجة. حتى الخميره من كندير الملايه كنخليها تخمر، راه هذا غير كتخمر، كتسخن دا غير تتخمر. صافي هنا كندير فوق الطبلة هاد المنديل وكنقرص وكنحط. صافي كتجي ساهله يعني بزربه. بغيت سوسوه من داك الزائد سوسوه، ما بغيتوش راه هي اصلا ملي كتجيو نتوما تهزوها في الطاوه كتحتت. كاع ما تخافوا من العجينة، عا قرصوه هزوا لوحو. انا طريقتي ما كنبقاش نقاد في الخبزة ولا ندير في الخبزة، صافي عجنتها مقاده صافي. وتبارك الله الخبز يجي مفشفش، يجي عين زيناتو. انا مازال كنطيبو على فران تاع الضو، ما عنديش ديال داك الغاز، ما عنديش. ما ربنا تجيكم هضرتي كتقطع ولا ما كتكملش الكلمة، راه عندي من التليفون، راه انا كنكون كاملة مثلا ديك الكلمة ولا شي حاجة كتجي عوجه. انا لاحظتها في التليفون، كنقول كلام وتي تنجي نتصنت كنلقى الكلام كله مراجل، يعني مفاوت مع التليفون شوية بحال كيتبلوكو شوية عاوتاني كيبدا يدير. هاد التليفونات في الصراحة دا غير الا ما كانت شي ماركة زوينة دا غير تيحماقوا. صافي كنقرص الخبز هكا غير ما كان يعني ما كنتعطلوش في الخبز يعني بزاف ولا شي حاجة هكا، تعجنوا قد ما عجنتو. ما مازال هذوك اللي كيديروهم على برا ولا كيعجنوهم على برا راهم كيجيو العجينة بحال هكا مطلوقه، ولكن كيديروهم هما صغيورين شوية على هكا. انا شوية درت متوسطين، هما كيديروهم شوية صغار، راه صغار وتيبيعوهم ب2 دراهم، يعني على حسب معجونين بالزرع. هي بصراحة الخبز تاع الزرع ما يعطيه لك حد. صافي وهذه هي الخبز ديالي اليوم اللي غنتغداو به، شاركته معكم. نتمنى ان شاء الله الفيديو يعجبكم. الفيديو اللي حطيته في الصراحة السابق تاع الرغايف ما جابش المشاهدة نهائيا. صافي هنا كنغطيه هكا. هاد الكاشه هادي دايرة جوج عيد الخبز، دايرة هادي ودايره وحده اخرى. ها ملي كنصبن هادي كنغطي كندير الاخرى، من عاوتاني كنصبن الاخرى كندير هادي الاخرى، صبنتها وطويتها عاوتاني درت هادي. صافي كنتقبهم هنايا، كندير لهم 3 تقبات. راه داغي راه بما سخن ليا هكايا الفران. صافي ودزت نحط الخبز. انا كنغطيه على وديت البرد، حيت عارفين دابا الحال برد. وهذا هو الخبز ديالي كملته كامل. انا لقيت بنتي كلات منه وعضات منه، قلت لها الخبزة بعدا اللي عضيتي منها هي اللي نقطع منها. نوري عاوتاني المتتبعين ديالي كيفاش جا الخبز من الوسط. شوفوا راه كيجي الخبز رطب رطب. عرفتوا شنو رطب؟ والله ما نكذب عليكم، لا قسما بالله لا كيجي الخبز بحال البونجه. هنا راه الكاميرا ما عطياش حقه، راه كي هو راه كله حمر كله داير، ولكن كيبان مع التصوير، مع واحد البوله عندي شاعله مجهده، كيبان في التصوير بحال باقي مبرطع. هو راه ما مبرطع ما والو، هو راه الخبز كله حمر. عندي انا فران الضو كيطيب الخبز بحال مقاد، ما تيخليش جهة طايبه وجهه خضراء، لا تيطيبوه مقاد. شوفوا الخبز من الداخل كيفاش داير، شوفوا كيفاش داير. شفتوه كيجي محلول وما كيجي متقز، ما كيجي حتى شي حاجة، ما كيجي فيه طحين من الداخل، ما كيجي فيه والو. عاديروا مع الزيت، تكون الزيت ديال هاد العام باقا جديدة باقا خضراء ولا زبدة بلديه، ما نقول لكمش كيفاش تيجي على مزيناتو. انا راه كنت غنبين لكم الطويجين هكا دايرة هكا الغدا، ولكن نسيت بصراحة ما صورتوش ليكم. درت عا هنايا البطاطا والزيتون والدجاج صافي والجلبانه باش طيبت هكايا طويجين الغدا. هنايا غندوز معكم البغرير. انا البغرير ما تياكلوش ليا ولادي بزاف. انا درت هنا 4 الكيسان د الماء دافيا، ماشي سخون، دافي دافي، حيت لا درتوه سخون راه غيولي لكم ملي غتبداو تخلطوا غيولي لكم الخيوط في البغرير. انا درتو عا دافي، كندير هكا شوية د الملح ودرت الخميره. الخميره هكا الا غتخمر يدها غندير واحد شوية سنيده. شتو درت غير شوية ماشي بزاف، كيما هكاك معلقه صغيرة. صافي وكندير هنايا عندي الفينو، ها الكاس الثاني كندير 2 كيسان، وكندير 2 كيسان ونص ديال الفينو، مازال كنزيد نص، وكندير كاس طحين عادي حرش عادي يعني اللي كنعجنوا به الخبز، وخماره. صافي كان عندكم السميده ديروا على السميده، اي سميده، اي نوع سميده، يا صفرا يا بيضة، راه كيجي بها زوين، اولا طحين حرش عادي ديروه. صافي هنا شفتوا كيفاش كنخلط. هنا راه ما كاين لا قول تيجيو لا خيوط لا والو، كتعرفوا البغرير ديالكم راه مزيان ناجح. انا دابا ما غنطيبوش في المقله الصغيرة، غنطيبو في ديك المقله الطويلة. اول مرة غنطيب فيها البغرير، ما عمري طيبت فيها البغرير، طيبت فيها كلشي حتى البغرير، حتى البغرير ما طيبتوش فيها. لا دابا غنجربها معكم بالبغرير. صافي خليته هنا عاوتاني حتى خمر. هانتوما غنحلو معكم نشوف كيفاش جا، شوفوا كيفاش طلع. دابا هنايا غادا نضربو، الا بان ليا شوية عاقد غنزيد فيه شوية د الماء دافي. غنزيد فيه شوية د الماء، غير شوية ماشي بزاف، ربع كاس هكذاك، راه حيت داير ديك الكشكوشه غنضربو مزيان غيتطلق. ضروري من يخمر البغرير ضربوه. صافي هنايا ملي كنديرها كتسخن، انا غنديرهم شوية كبار. بصراحة اول مرة دابا غنطيب هذه البغرير. انا عندي المقله اخرى البغرير، انا قلت نديرو هنا. حاطه في الصراحة واحد الكاس ديال القهوة حدايا، والله الا تشهيتها هكا معشبه، وانا ندير شوية هكا. درتو في هذاك كاسرونه وحطيته حدايا. انا كنطيب البغرير وكنشربو، عارفين عشية كنديرو هكا قهيوه، نديرو المهم شي حاجة كتكون هكايا خفيفة مما طيبنا العشاء. شوفوا الاولين ما صدقوش ليا 100%، ما تقبوش 100%، يعني كلهم تقبوا، تقب فيهم عشويه. شوفوا كيفاش جا البغرير، جا زوين بصراحة. انا درتهم كبار. انا اليوم شاركت معكم المعجنات من الصباح للعشيه، شاركت معكم الفطور، شاركت معكم خبز الغدا، شاركت معكم البغرير. ها انتم شفتوا الاولى كيفاش جات، شفتوا جات شوية ما جاتش يعني محلولة، جات سمكة شوية. دائما الاولين دائما تيكونوا شوية، بعد مرات ما كيجيوش هما هذوك. اكثرية اول مرة غادي نطيب البغرير في هذه المقله. صافي الاخرين ها انتم شفتوا كيجاو كلهم جاو بحال هكا، كلهم جاو متقبين. صافي هادو هو البغرير هكا الكوتي شاركته معاكم. صافي عمرت له هكا واحد البريقه هكا ديال القهوة. صافي ودرت شوية الزبدة والعسل خلطتهم. ايوا صافي هكايا وكلاهم الوليدات اللي في يديهم وقبين ان شاء الله بحول الله.